الأمنية ومحاربة الإرهاب. أشاد وزير الخارجية السعودي عادل الجبير بأهمية مباحثات أستان 2 حول سوريا، واعتبر أنها خطوة من أجل تثبيت وقف إطلاق النار وإرسال المساعدات الإنسانية إلى هذا البلد. جاء ذلك في مؤتمر صحفي عقده الجبير مع نظيره التركي مولود جاويش أوغلو في ختام اجتماع مجلس التنسيق التركي السعودي في العاصمة أنقرة. وأكد الوزير أن التدخلات الخارجية والمجموعات الإرهابية المرتبطة بها أضافت تعقيدات جديدة لمتطلبات الحل في سوريا. أنحى وزير الأمن الداخلي الأمريكي جون كيلي باللوم على الدول التي منع مواطنوها من الدخول إلى أمريكا، وقال إن قرار عدم إدراج دول مثل السعودية ومصر على قوائم حظر السفر إلى الولايات المتحدة يعود إلى الثقة في قدرة الأجهزة الأمنية بتلك الدول. وشدد كيلي أمام لجنة الأمن الداخلي في الكونغرس الأمريكي على أن الحظر الذي فرضه الرئيس ترامب ليس ضد الإسلام والمسلمين، وإنما ضد الدول ذات الأنظمة الأمنية الفاشلة التي لا يمكن الاعتماد عليها لتوفير معلومات عن الأشخاص ذوي الخلفيات الإرهابية. انتقد البابا فرانسيس بابا الفاتيكان انتقد في قداسه اليوم الأعمال الوحشية التي ترتكب بحق مسلمي الروهينجا في ميانمار، مؤكدا أن سبب قتلهم وتعذيبهم يعود إلى معتقداتهم الإسلامية، مشيرا إلى أن معاناة مسلمي الروهينجا بدأت منذ سنوات. يذكر أن منظمة حقوق الإنسان أصدرت تقريرا يوم الجمعة الماضي أفاد فيه الأمير زيد بن رعد المفوض السامي لحقوق الإنسان التابع للأمم المتحدة أن زعيمة ميانمار أونغ سان سكوكي تعهدت بالتحقيق في الجرائم التي ترتكب بحق المسلمين في بلادها. أعلن إبراهيم كالين الناطق الرسمي باسم الرئيس التركي رجب طيب أردوغان في بيان اليوم، أعلن أن الاستفتاء على التعديلات الدستورية يمكن أن يجري إما في 9 أو في 16 من شهر إبريل المقبل. وتوقع كالين إنجاز كافة المشاورات اللازمة خلال أسبوع ليوقعه الرئيس، مضيفا أن التصويت يجب أن يجري خلال 60 يوما بعد توقيع أردوغان على الوثيقة ونشرها في الصحيفة الرسمية. أكد رئيس الوزراء الفلسطيني رامي الحمد الله أن بلاده ستواصل البناء ولن تستسلم لسياسة إسرائيل في الاستيطان. وشدد الحمد الله على أن الظروف الاستثنائية التي تمر بها القضية الفلسطينية تحتم على الجميع ترتيب البيت الداخلي والتمسك بالوحدة الوطنية، مجددا دعوته إلى كافة الفصائل الفلسطينية وخاصة حركة حماس لدعم إجراء انتخابات الهيئات المحلية والبلدية من منطلق حق أبناء الشعب في ممارسة الديمقراطية وكمدخل أساسي لإنهاء الانقسام وإعادة الوحدة الوطنية. أوقفت المديرية العامة للأمن العام اللبناني لبنانيا وفلسطينيا لانتمائهما إلى تنظيم داعش الإرهابي والتواصل مع قياديين في هذا التنظيم وتسهيل مغادرة أشخاص للالتحاق بصفوفه. وقال الأمن اللبناني إن الموقفين اعترف بالتواصل مع قيادات التنظيم الإرهابي في سوريا ومحاولة المغادرة إليها للالتحاق بصفوفه. مشاهدينا، انتهى الموجز. ألقاكم على رأس الساعة في جولة إخبارية مفصلة. في أمان الله.